الكونفدرالية الديمقراطية للشغل. نداء فاتح ماي 2018. عيد بأي حال عدت يا عيد. تخلد الكونفدرالية الديمقراطية للشغل فاتح ماي لسنة 2018 تحت شعار الحوار الوطني أساسي لتسوية القضايا الاجتماعية والاقتصادية والسياسية والثقافية. أنا العاملة، أنا العامل، أنا الموظفة، أنا المستخدم، أنا المستخدمة، أنا المواطنة، أنا المواطن. أمام صعوبة العيش حيث تكتوي أسرنا بنار الغلاء الفاحش في أسعار المواد الغذائية الأساسية والضرورية، وأمام مشاكل قطاع التربية والتعليم المتعددة ومخططات تدمير المدرسة العمومية وتنميطها التي أضحت تنتج التخلف والبطالة، وأمام مشاكل الصحة التي نعاني فيها من صعوبة الولوج وهشاشة وضعف الخدمات بما يحفظ كرامة المواطن في العلاج، وذلك أمام تزايد مشاكل قطاع النقل بسبب ارتفاع أسعار المحروقات، وأمام ارتفاع مؤشر البطالة التي باتت آفتها تضرب كل بيت وأسرة، مما يؤدي إلى إنتاج كل أشكال الانحراف والهجرة السرية وتوطين اليأس. أنا العاملة، أنا العامل، أنا الموظفة، أنا الموظف، أنا المستخدمة، أنا المستخدم، أنا المواطنة، أنا المواطن. وأمام الهجمات التي تشنها الحكومة والباترونة على الطبقة العاملة من حيث هزالة الأجور وتجميدها والتملص من تنفيذ الالتزامات السابقة وضرب المكتسبات كالتقاعد ومحاولة إجهاز على مدونة الشغل بتعديل المادة 62 والالتفاف عليها عن طريق مدونة التجارة وإفراغ الحوار الاجتماعي من مضامينه وتكريس سياسة الطرد والتسريح وإغلاق المقاولات والمتابعة القضائية في حق المسؤولين النقابيين. أنا العاملة، أنا العامل، أنا الموظفة، أنا الموظف، أنا المستخدمة، أنا المواطنة، أنا المواطن. أطالب بالزيادة في الأجور والتعويضات والمعاشات في القطاعين العام والخاص والمؤسسات العمومية، توحيد الأجر بين القطاع الصناعي والخدماتي والقطاع الفلاحي وتوابعهما، مراجعة النظام الضريبي بتخفيض الضغط الضريبي على الأجور والمعاشات، تفعيل توصيات لجنة التقصي حول الصندوق المغربي للتقاعد بإلغاء ما يسمى بإصلاحه وربط المسؤولية بالمحاسبة، إلغاء الفصل 288 من القانون الجنائي، والتصديق على الاتفاقيات الدولية وخاصة الاتفاقية 87، إلغاء العمل من الباطن وكل أشكال المناولة والعمل بالعقدة المؤدي للهشاشة، تنفيذ اتفاقيات أو مقتضيات اتفاق 26 أبريل 2011 وخصوصا الدرجة الجديدة، والتعويض عن العمل في المناطق النائية، ومراجعة الأنظمة الأساسية للفئات والقطاعات وأنظمة الأجور، الترقية والتقييم والتكوين والإدماج حسب الشهادات والكفاءات، تفعيل التفاوض والتعاقد بالمقاولات الخاصة والقطاعات والمؤسسات العمومية والجماعات الترابية والتدبير المفوض، ومعالجة النزاعات والتجاوب مع الملفات المركزية والمحلية والقطاعية الفئوية، فرض احترام مقتضيات مدونة الشغل في كل المقاولات وتشجيع الاتفاقيات الجماعية، التوافق حول مدونة جديدة للوظيفة العمومية، إحداث قانون أساسي لموظفي الجماعات الترابية والتدبير المفوض وإدماج المجازين، وإحداث مؤسسة اجتماعية خاصة بهم، ضمان الحق في الشغل والعيش الكريم
لكافة المواطنات والمواطنين. أنا العامل، أنا العاملة، أنا الموظفة، أنا الموظف، أنا المستخدمة، أنا المستخدم، أنا المواطنة، أنا المواطن، جميعا من أجل الاحتجاج على الحكومة وأرباب العمل على هذا الوضع البئيس والتضامن مع بقية العمال والموظفين والمستخدمين، لننخرط جميعا في تظاهرات فاتح ماي التي تنظمها الكونفدرالية الديمقراطية للشغل بكافة الأقاليم يوم الثلاثاء فاتح ماي 2018، المكتب التنفيذي الدار البيضاء في 20 أبريل 2018. وتحية نضالية.